Bonjour les EB9. Donc aujourd'hui, on va continuer chapitre 7, les chromosomes, support de l'information génétique. Activité 3, le support de l'information génétique dans votre livre page 140-141. فإذا بهيدا الشابيتر بالشابيتر 7 رح نحكي عن الترانسميسيون دي كاركتير هيريديتير، كيف بينتقلوا الصفات الوراثية من البارون للديسندون، من الأهل للأولاد. L'autre fois, on a parlé des structures qui sont les chromosomes. حكينا عن les chromosomes. On a dit les chromosomes se trouvent dans le noyau des cellules. هودي الكروموزومات موجودين dans les noyaux, بقلب النويو des cellules. Ils portent l'information génétique. يعني ils portent les gènes. هودي الكروموزوم هن حاملين les gènes, الجينات. وchaque gène détermine un caractère héréditaire اللي هن كل جين من هودي الجينات بيدلنا على صفة وراثية محددة. يعني عنا جين كي ديترمين مثلا la couleur des yeux، للون العيون، بحدد لون العيون. جين تاني موجود على الكروموزوم بحدد الكولور دي شيفو، لون الشعر. جين تاني بحدد الجروب سانجان، شو فئة الدم. جين تاني رابع بحدد مثلا مالادي هيريديتير. كمان عنا بعض الجينات هن ديترمين دي مالادي هيريديتير، في عنا أمراض وراثية. فإذا مين بحددها؟ هودي الجينات الموجودين على الكروموزوم. حكينا on a dit que les chromosomes sont visibles durant la division cellulaire، ببينوا خلال انقسام الخلايا هودي الكروموزومات. Ils peuvent être soit formés d'une seule chromatide، ممكن نلاقيهم بمرحلة مكونين من une seule chromatide، ou bien formés de deux chromatides reliés par le centromère. بمرحلة تاني بلاقيهم مكونين من 2 chromatides reliés par le centromère. Aujourd'hui, on va parler du karyotype. اليوم رح نحكي عن الكاريوتيب. C'est quoi le karyotype? شو هو الكاريوتيب؟ Donc, les chromosomes sont comptés, découpés, classés et numérotés pour former le karyotype. فإذا نحن باخد هودي الكروموزوم، نعمل فيه تكنيك أكيد تقنية، هيدي تقنية تكنيك بتخلينا نعد الكروموزوم. خلالها بعد الكروموزوم، découper بقصن، classer برتبهم وبرقمهم pour obtenir une photographie qui est le karyotype، لحتى نحصل على هيدي الصورة اللي شايفينها بالدوكيومون اسمها karyotype. Donc le karyotype est une photographie du nombre et de la forme des chromosomes. هيدا الكاريوتيب، هيدي الفوتوغرافي، هيدي الصورة بتفرجينا nombre des chromosomes، عددهم، والforme des chromosomes. فإذا بدكم تنتبهوا، الكاريوتيب montre le nombre et la forme des chromosomes، عدد الكروموزومات وشكلهم. Chaque espèce possède un nombre déterminé de chromosomes. فإذا كل espèce عندها عدد محدد من الكروموزومات. Chez l'homme, on a 46 chromosomes. عنا نحن عند الإنسان عنده 46 chromosomes. يعني بالسلول عنا 46 chromosomes. عند الدروزوفيل اللي هي insecte عندها 8 chromosomes. Chez le chat, 38 chromosomes. Chez le pois, بالبازيلا، نبتة البازيلا، 14 chromosomes. Chez le maïs, 20 chromosomes. فإذا كل اسبيس بيكون عندها عدد محدد وثابت أكيد من الكروموزوم. لاحظوا إنه 46, 8, 38, 14, 20 هودي ce sont des nombres pairs، يعني multiples la 2. Nombre pair مجوز. Donc, la formule chromosomique est représentée par le symbole de N. بس قول formule chromosomique يعني le nombre des chromosomes، عدد الكروموزوم، بنرمز له بسيمبول 2n، يعني 2 fois n. كرمال هيك قلت لكم انتبهوا انه النومبر دي كروموزوم دايما عند كل اسبيس عم بيكون un nombre pair multiple ل 2، يعني 2n. شو يعني 2n؟ c'est quoi 2n؟ يعني عنا n un lot de chromosomes d'origine paternelle et l'autre n un lot d'origine maternelle. يعني exemple عند الإنسان عنا مثل ما حكينا 46 كروموزوم، يعني 2n égale 46 كروموزوم عند الإنسان. شو يعني؟ يعني
23 chromosomes d'origine paternelle et 23 chromosomes d'origine maternelle. يعني نحن اخدين 23 كروموزوم من البي و23 كروموزوم من الام ليتكونوا عنا بالسلول، ليتكونوا خلايا جسمنا المكونين من 46 كروموزوم. يعني انا نص عدد الكروموزومات اخديتهم من البي والنص الثاني اخديتهم من الام لحتى يتكون عنا 46 كروموزوم. يعني اذا بدي اعمل انا 2n égale 46 كروموزوم، لجيب الان بعمل 46 sur 2 بيطلع 23 كروموزوم. مثل ما حكينا الفورمولة كروموزوميك هي قد ايه النوبر دو كروموزوم، وعملت السيمبول، حطينا السيمبول 2n لانه دايما النوبر بير، دايما لازم يكون عنا عدد بير من الكروموزوم. Dans le caryotype, إذا بدي أجي أعمل الكاريوتيب، les chromosomes sont identifiés et classés par taille décroissante. فإذا بنلاحظ بدي أشوف الكاريوتيب دايما الكروموزوم برتبهم par taille décroissante، يعني من الكبير للصغير. يعني الكروموزوم 1 هو أكبر شيء، ال 20 وال 21 وال 22 اللي هن هودي آخر كروموزومات حيكونوا هن de petite taille. ال 1 2 و 3 كمان حيكونوا هن de grande taille، واخر كروموزومات حيكونوا de petite taille. فاذا دايما برتب الكروموزوم من الكبير للصغير par taille décroissante، يعني du plus grand بالحجم اكيد بالتاي لل plus petit. Aussi ils sont groupés par paire de chromosomes homologues، برتبهم par paire. يعني الكروموزوم 1 اللي اخذته من البي مع الكروموزوم 1 اللي اخذته من الام، الكروموزوم 2 اللي من البي مع الكروموزوم 2 اللي أخذته من الأم. نفس الشيء الكروموزوم 3 اللي هو دوريجين باترنال مع الكروموزوم 3 دوريجين ماترنال، هودي بسميهم كروموزوم اومولوج. فإذا كل اثنين كروموزوم مع بعضهم بسميهم كروموزوم اومولوج، يعني واحد كروموزوم باترنال من البي والأوتر الثاني كروموزوم ماترنال. مثل ما حكينا نحن قلنا 46 كروموزوم عند الإنسان، عنده 46 كروموزوم، يعني 23 بير دو كروموزوم، يعني 23 جوز من الكروموزومات، يعني 23 فوا 2 ليعطيكم 46 كروموزوم. من هودي ال 46 كروموزوم عنا أول 22 بير، أول 22 جوز، يعني أول 44 كروموزوم منسميهم أوتوزوم، وآخر بير منسميها une paire de gonosomes أو كروموزوم سكسويل. فإذا من ال 46 كروموزوم عنا 44 أوتوزوم، أول 44 كروموزوم اسمهم أوتوزوم، وآخر اثنين اسمهم جونوزوم أو كروموزوم سكسويل. شو دورن هودي الكروموزوم سكسويل؟ détermine le sexe de l'individu. كمان بيحددوا كاركتير، صفة اللي هي شو جنسه للشخص، يعني إذا هو أم أو فم، إذا هو ذكر مال أو فمال، ذكر أو أنثى. فإذا نحدد هيدا الشيء من الجونوزوم اللي هن كروموزوم سكسويل. فإذا عنا 46 كروموزوم، 44 أوتوزوم و plus 2 جونوزوم أو كروموزوم سكسويل qui détermine le sexe de l'individu. بيحددوا إذا الشخص هو أم أو فم، إذا ذكر أو أنثى. Observez les deux documents. شوفوا هيدي الفيجور. فإذا هودي ce sont des caryotypes، عنا 2 كاريوتيب. هودي الفيجور إذا بقلكم حطوا لي تيتر لهيدي الدوكيومون، فإذا c'est un caryotype. ولاحظوا كيف مصنفين الكروموزوم. ال 1 2 هن الكبار، أكبر شيء، ليكوا ال 19 ال 20 ال 21 ال 22 قد صغار. فإذا دايما قلنا بالكاريوتيب الكروموزوم بيكونوا مرتبين par ordre décroissant de taille، يعني من الكبير بالحجم للصغير برتبهم par ordre décroissant de taille. أول كاريوتيب est celui d'une femme. la femelle، لأنثى. لأكتب الفورمولة كروموزوميك للفم بدي أحط عدد الكروموزوم بهيدا الكاريوتيب
بما انه هون عند الام يعني عم نحكي عند الانسان. دونك chez la femme 46 كروموزوم، واخر 2 جونوزوم طلعوا برا مين؟ هن اكس اكس، نفس الطول ونفس الشيء ايدنتيك، هن 2 اكس. فاذا الفورمule كروموزوميك d'une femme 46 chromosomes XX. Alors que dans le karyotype de l'homme، بينما الثاني طلعوا بتاني كاريوتيب عند الأم عند الرجل عنده 46 كروموزوم كلهم، يعني الأوتوزوم والجونوزوم مع بعضهم هن 46 كروموزوم. بس لاحظوا شو عنده جونوزوم الكروموزوم سكسويال، عنده إكس وإيجريك، 2 جونوزوم مختلفين بالحجم، مختلفين، واحد كبير اللي هو الإكس والتاني إيجريك. فإذا بس بدي أكتب الفورمول كروموزوميك بدي حط عدد الكروموزومات كلهم مع الجونوزوم، مع شو هن الكروموزوم سكسويال. عند الفام 46 كروموزوم اكس اكس، عندها 2 اكس يعني 2 جونوزوم اكس. عند الام عنده 46 كروموزوم اكس وايجريك، يعني الجونوزوم عنده مختلفين، عنده واحد اكس والتاني ايجريك. يعني انا اذا بعطيكم كاريوتيب وبتطلعوا على الجونوزوم بتلاقوهم قد بعضهم، يعني هودي 2 اكس يعني اكس واكس، فاذا بيكون هيدا الكاريوتيب بدلكم انه السكس دو سيت انديفيدو دو لانديفيدو est une femme، يعني هيدي انثى. اذا بعطيكم كاريوتيب تاني الجونوزوم مختلفين بالحجم، يعني واحد كبير والتاني صغير، يعني بيكون واحد اكس والتاني ايجريك، معناته هيدا السكس دو سيت انديفيدو est un homme، بيكون جنسه لهيدا الشخص هو un homme، ذكر.